تعال بعد عوينتي، تعال تعال بعد طلوعي، مد ايدك يا خالة، ما حد يفيدك، لا تظل تحنحن وتقحقح وتسوي لك شغلة أو تروح للمضمد وتضرب أوبر خبط. لا خبط ولا لبط، هذا الكاكيك اسمه بالتركي اللي هو الزعتر البري. هذا الزعتر البري أفضل وأحسن دواء للقحة. يعني تلزمك القحة لا سمح الله بالليل، تخلي لك خاشوقة من عدة الصبح وبالليل بقلاص مال مي وتفوروه على الطباخ وتشربوه. وإذا ما طبتوا أنا المسؤولة، أحسن ما تظل تمطمط بخشتك وهي خشتك بلا شي وشي صايرة متر. اللهم صل على محمد وآل محمد.